هل تعلم أن الغراب أذكى مما تتوقع؟ عندما يجد فريسة أكبر منه ولا يستطيع قتلها يفعل شيئا قد يدهشك. يتجه مباشرة إلى صديقه الصدوق الذئب ويبلغه بمكان الفريسة بطريقة غريبة. يضرب مؤخرته. نعم، قد يبدو الأمر غريبا، لكن الذئب معتاد على هذا السلوك ويفهم فورا أن الغراب يرشده إلى طعام طازج. لكن ما الذي يستفيده الغراب من ذلك؟ عندما يقضي الذئب على الفريسة ويأكل حتى يشبع ويملأ كرشه، يأتي دور الغراب فيأكل ما تبقى من الوليمة بكل هدوء.